Bonjour les étudiants d'économistes. عندنا الدرس ديال لي زامورتيسمون. اول حاجه نبداو بلا تيوري النظري، نحاولوا نشرحوا شنو هما لي زامورتيسمون لان الا فهمتوا العنوان ديال الدرس غادي تفهموه. Alors on va commencer par la définition de l'amortissement. L'amortissement est la constatation comptable d'un amoindrissement de la valeur d'un élément d'actif résultant de l'usage, du temps, de changements technologiques ou de toute autre cause dont les effets sont jugés irréversibles. شنو المعنى ديال هاد التعريف اللي قلت دابا؟ اي حاجه كتكون عندها une durée de vie ديالها، يعني اي حاجه ابار لي موبيليزاسيون، حتى الانسان عنده واحد الاجل ديالو. يعني لي موبيليزاسيون عندهم une durée de vie خاصه نورمالمون كتعطى في ليكزارسيس. يعني مبدئيا كل ايموبيليزاسيون كتموت. شنو هما لي موبيليزاسيون؟ يعني لا موندريسمون، اي نقصان من القيمه ديال لي موبيليزاسيون. القيمه كتبقى كتنقص على حساب المده اللي غتعيشها. اي ملي كتسالي ديك المده اللي مخصصه ليها حتى القيمه ديالها كامله كتمشي. نعطيكم مثال، هذه واحد الطوموبيل مشريه ب10 المليون، لا دوري دو في ديالها هي 5 سنين في الورق. يعني ديك 10 المليون غتمشي في ديك 5 سنين كامله. العام الاول جوج، العام الثاني جوج، العام الثالث جوج. يعني ملي كنجيو تسالي ديك 5 سنين حتى كتمشي 10 المليون كامله. سيبو. يعني هذا هو المبدأ ديال لامورتيسمون. الوغ كيل سون لي كوز ديال لامورتيسمون؟ هنا ذكرت لكم 3 كوز: لوزاج اي الاستعمال، الحاجه فاش كنستعملوها كتنقص القيمه ديالها. دو شونجمون تكنولوجيك، نعطيكم مثال ديال التليفون نوكيا بيل اللي كان خرج دابا كما كتشوفوا راه ما بقاش في السوق بزاف، والناس ما بقاوش كيشريوه بزاف حقاش القيمه ديالو نقصات. خرج تليفون بصمات، تطور التكنولوجي. الوغ لي موبيليزاسيون دابا نشوفوا شنو هما لي موبيليزاسيون كي سون امورتيسابل. يعني شنو هما الحوايج اللي غيخضعوا لي زامورتيسمون؟ اي حاجه كتنقص القيمه ديالها مع الوقت. ناخذ مثال ديال الماتيريال ترونسبور والماتيريال انفورماتيك ولي ماشين. وكاين شي حوايج كي سون با امورتيسابل بحال لي تيغ. الواحد فاش كيشري بقعه ارضيه كيتسنى يدوز عليها الوقت باش يربح فيها الفلوس. ولكن غنعطيكم اكزامبل ديال لي تيغ كي سون امورتيسابل، بحال لي تيغ اللي كنجبدوا منه المعدن اللي فيه كيولي امورتيسابل. سي بون. الوغ غندوزو لو كالكول ديال لامورتيسمون. l'amortissement كنديروه selon deux modes: le mode constant ou linéaire ou la dégressif. Alors avant ما ندوزو لو مود دو كالكول غندوزو للنوسيون دو باز هما باش تخدموا. la valeur d'entrée ou la valeur d'origine هي le prix d'achat ديال ديك لي موبيليزاسيون. la durée de vie شحال غادي تعيش، المده الزمنيه ديال ديك لي موبيليزاسيون. هنا رمزنا لها ب n، يعني n est égal à 100 sur t. le taux d'amortissement t toujours en pourcentage, t est égal à 100 sur n هي la durée de vie. l'annuité d'amortissement dotation شحال كتنقص من لا فالور كل عام. لا فالور نيت d'amortissement فينا كتحسب par est égal à la valeur d'origine moins les annuités. الوغ هنا نكونوا سالينا. بون كوراج، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.